السلامة البنات، صحة رمضانكم. تاني يوم من رمضان على الأطباق التقليدية اللي دائما نبداو بها الشهر الكريم. bien sûr كنت حندير un menu، بدلت المنيو. كان جاي صحاب خويا يفطروا عندي، demandاو لي ندير لهم الكباب. عيط لي خويا قال لي ساره ديري لنا الكباب، parce que صحابي يحبوا ياكلوا الكباب. alors بديت حطيت les morceaux هكذا تاع الدجاج البنات، قطعت هكذا حبيبه بصل تكون كبيرة شوية، درتها في الطنجره كيما راكم تشوفوا. البارح ما دخلتش بكري بكري الكوزينة، دخلت جوية 4 البنات، parce que كنت على بالي بلي حندير غير عفايس خفاف. finalement بعد تبدل المنيو تاعي، معليش البنات، الحمد لله جاو فطروا. يعني درت الفلفل الكحل كيما راكم تشوفوا، الملح، الزيت، شوية تاع القرفه البنات، ودرت شوية تاع سكنجبير، مرقه بيضاء. انا هكذا دائما المرقه البيضاء نديرلها هكذايا. قليتها bien كيما راكم تشوفوا، ومن بعد درت لها الحميصه، مرقتها وخليت الدجاج تاعي يطيب. en même temps كنت قشرت البطاطا، قطعتها. البطاطا تاع الكباب يعني تقشر خشينه شوية ماشي رقيقه. ورحت يعني قطعت les fruits كيما راكم تشوفوا، قطعت البنان، تشينا، تفاح، les fraises. قلت ندير salade de fruits. كنت درت ال flan، درتو يبرد. البارح بعثوا لي في الانستغرام قالوا لي صح ما صورتيش ال flan. هي انا نسيتو ماشي ما صورتوش. ال flan نديرو mais نسيتو ما صورتوش. كنت درت ال flan حطيتو الصباح يعني يبرد، ورحت درت salade de fruits كيما راكم تشوفوا. درت لها شوية تاع السكر، شوية تاع المزهر، وعصرت لها عصره تاع القارص من الفوق على جال هذاك البنان باش ما يكحلش، وخليتها في ال récipient هكذايا تبرد. العشية نقدمها في les verrines، bien sûr نحطها لهم في les verrines. انا خليها هكا تبرد ومن بعد نديرها في les verrines bien sûr. كيما راكم تشوفوا كانت يدمن يدمن يدمن. ورحت درت المقله فوق النار باش نقلي les frites تاعي. كيما راكم تشوفوا المرقه منا راهي طيب، والشربه تاعي اللي كانت قعدت لي من البارح درتها تسخن. رحت درت تاني درت لهم des bricks، ها هيك حطيت البطاطا bien sûr كيما راكم تشوفوا، درت des bricks بال thon، درت البطاطا، شوية تاع الهريسه هايك. كاين اللي يحبوا ب viande hachée، كاين اللي يحبوا، كل واحد باش يحبوا يديروا بالحوت. نزيد ندير معكم ان شاء الله في رمضان ان شاء الله les bricks بالحوت. درت الفرماج فيه كيما راكم تشوفوا هكا، جاو هايلين هاد les bricks. ها هيك، ودرت ال thon. وعلى بالكم البنات قبل الاذان تقعدوا غير تجروا. والماعن قولوا لي على الماعن يا البنات ما يخلصوش. درت شوية بصل خضر هكذا، درت شوية تاع المعدنوس رشه هكذا، وحبيبه تاع البيض. الماعن ما يخلصوش، كل ما تغسليه يعاودوا يخرجوا، كل ما تغسليه يعاودوا يخرجوا. ان شاء الله نصوموه بالصحة والهنا يا البنات. هذا ما كان ان شاء الله. درتها ولك غير الصفر، انا ندير ما نديرش الحبة complet. ندير لها شوية رشه تاع الفلفل الكحل من الفوق كيما راكم تشوفوا، ونغلقوها bien sûr. محبي البريك bien sûr هذه هي، ساهل ماهل كيما راكم تشوفوا. كنت حضرت هكذا، درت شحال من وحده حطيتها، ومن بعد هذيك البنات رحت باش نسقي الكباب ديالي. كنت البطاطا انا درتها هكا، ما حبيتش نرميها في المرقه. كاين اللي يرميها في المرقه يدير لها العقدة، انا لا لا درتها هكذا كيما راكم تشوفوا. الدجاج تاعي درتو يتحمر، ومن بعد حطيت كيما راكم تشوفوا المرقه تاعي هكذا بالمعدنوس وكلش. ومن بعد وليت نحط في الدجاج تاعي نستف فيه، ستفت هكا، درت رشه تاع المعدنوس ورشه تاع بصل الاخضر من الفوق. واش نقول لكم، جاي شهي من يديكم. ها هيك يعني صحاب خويا كامل عجبهم، كلاوه عندي العام اللي فات قالوا له كلها تعاودنا. ودمدومه comme ما ياكل والو، دمدومه comme premier jour ما كلا والو. درت له بيتزا carrée، قطعتها صغيرة كيما راكم تشوفوا. حطيت الفلفل شلاضه، الحميس، بوراك les bricks اللي درتو معاكم، وبوراك هذاك طويل. وليدي ما ياكلش البوراك. لهم هاي salade de fruits البنات. بعد ما فطرنا وكملنا، رحت للصالون باش نقعد راسي نشرب اتاي. الله الله، محنشه، سامسه و salade de fruits، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نقول لكم نتوما تاني صحة فطوركم البنات. ما تنساوش تبخلونيش، ديروا les j'aime، commentaire، partage الفيديو le maximum باش نزيد لكم وصفات في هذا الشهر الفاضل ان شاء الله، نبارطاجيها معكم يومياتي في رمضان ان شاء الله. واش نقول لكم، نتوما تاني شاركوني، قولوا لي واش راكم حابين وصفات من التحت في les commentaires. شكرا حبيباتي، في وصفات اخرى.